اه يلا يلا. تعال تعال يا امي. تعال يا امي. ايوه شطورة سوسو، ايوه ايوه. هلا بتشوف خطتي. ايوه هلا شوف. طعميه بذرة تانية. يلا قدس، يلا حبيبي. بابا بس انا المشكلة ما بتزبط معي. استنى بابا ايش بدي اعمل. هلا جيب لي الظرف شوي. هات جيب لي. هي في بذرة، طعمية بذرة. هات. أكلها أكلها أخوك. اكلها. أكلها أخوك. حلو. أكلها قلت لك باكل أخوك من إيدي. شطورة قدس. بدي أطعم هلا أول مرة. طعمي انا. زبطت قدس. بابا. طعمي انا. طعمي هاد. أنت طعمي هاد أنا بطعمي هاد. في بابا. شايف كيف اكل؟ قلت لك باكل من إيدي كمان. هي شطورة، روضتي هذا اللي باكلش كمان صار ياكل. بذرة ثانية. شطورة قدس. ايوه والله عن جد أكلها. شطورة لك قدس. كمان. احط لك كمان بزير طعمية. يلا خذي طعمي يا سوسو. بدي أطعم يلا قدس. ايوه ايوه يا قدس يلا. شطورة قدس، احسنتي ايوه. ما هيه. حطني ولا عضة. شطورة انت لانك ما عندكيش ولا عضة. شايف كيف قلت لك أنا قوية؟ انت قوية. ايوه شطورة قدس. يلا يلا قدس طعميه طعميه. أخوه عن جد أكلها. امم أول اشترك يا قدس. هاد ما صار بس جوعان. أما أخوه كان جوعان كتير امم من هالمرة. يلا قدس طعمي ايوه. من الأكل. ايوه. فوتيش ايدك عنده، بس البذرة فوتي. سوسو. يلا شطورة قدس ايوه. بدي أطعمي هاي بشوف إذا باكلها ولا لا. ماشي طعميه. ايوه شطورة قدس. حط لي كمان. يلا خلص. شطورة القدس طعمت اليوم. قولي لهم هلو جايز. اليوم طعمينا العصافير. بابا يلا حط لي طب كمان. يلا بحط لك، قولي لهم. هلو جايز. كان يوم جديد أنا طعمت العصفور من مرة ما أخوه هذا ما بده. أما أخوه أكله. شطورة. أكل إيدي. شطورة يا قدس. شطورة قدس شطورة. يلا حط يلا. لي